بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. طيب، دي أدلة دامغة بتأكد إنه الإمارات هي تدخلت تدخل عسكري واضح بإمداد الدعم السريع بمواد من القتال، منها الأسلحة والذخائر. والأدوية. والأسلحة والذخائر الموجودة دي كلها هي كلها إماراتية، ولو قربنا الصورة هنا United Arab Emirates وابو ظبي، تاريخ الصنع شهر 1 2020، ودي دانة بتاعت RPG اماراتيه. دي العينه، لكن كل الصندوق، كل الصناديق دي كلها RPG هات، دانات بتاعت RPG هات كلها شنو؟ اماراتيه. اضف الى ذلك قاموا هم مسحوا كل التفاصيل والمعالم المكتوبة في الصناديق دي، جابوا لها حجر نار تقريبا، حطوا كل البناء التفاصيل دي وخلوها شنو، لكن لقينا في صندوق هو موضح كل ممكن تقرب يا ود العمده. دي التفاصيل اللي بتثبت لنا انه فعلا هي الإمارات. هي اماراتيه. دعم إمارات. الاسلحة اماراتيه، الذخائر اماراتيه، الدواء اماراتي. امشي على نمشي على الدواء هناك. كويس هاي. طيب، دي كلها الادوية دي كلها هي اماراتيه، الحبوب دي. ودي الحاجات اللي لقيناها نحن لسه برا في الشارع، لسه ما فتشنا الحلة جوا، ما فتشنا المدينة جوا. دي الحاجات اللي لقيناها بس في شنو؟ ايوه. في طرف المدينة. دي الكتابة هنا، ممكن تقرب الصورة. الإمارات العربية المتحدة كلها. دي كلها ادلة واضحة بتثبت تورط الامارات في دعم الميليشيا المتمردة في السودان، ميليشيا الدعم السريع، بكل كل مواد من القتال. بل في لقينا بعض البطاقات، بطاقات بتاع الشركات عامله هنا، وبعض الافراد الاماراتيين، لكن مرقوا، طلعوا هربوا جرب ما الجيش جا متقدم عليهم، كلهم طلعوا، دخلوا عن طريق المصنع والمرق عن طريق سنجا. قيادة برضه في رخص قبضنا برضه اثنين رخصة قيادة. رخص قيادة، نعم، الاماراتيين، ناس اماراتيين، ما عارف مين المزروعي، والكلام ده كله بتلقوه ان شاء الله في وسائل التواصل الاجتماعي. واحنا بنقول الامارات والله ونحن لو بمرادنا نحن وش انتوا هنا؟ نصلكم هناك جوا في بلدكم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. يعني عجباكم دي نصلكم هناك. الله أكبر. شونونا غصبا عنهم، هسه نحن هسه هسه هنوصل يوم من الأيام. احنا الان والله بقينا ما محتاجين لسلاح، ما محتاجين لذخيره، وما محتاجين وادوية ممتازة، والوجبات وجبات ممتازة ما شاء الله والحمد لله، والذخيره ذخيرة ذاتها يعني معدله سمحه ممتازة الحمد لله. الان احنا شونا منهم. الله أكبر. مجان. والمجان، الامارات بتجيب ونحن شنو؟ الله يجيب الزاقة. برضه الكورنيت الحمد لله، برضه لقينا الكورنيت متوفر. منصات. كلها موجودة، واسلحه برضه جديدة ما استخدموها. عرضوا. كلها عرضوا خلوها، هي موجودة معانا الحمد لله. الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر. فالامارات لابد انها تعرف هي بتقاتل في منو، بتقاتل في منو. احنا ما عندنا حاجة في الدنيا دي، ما عندنا حاجة، يا نصر الله اكبر خيارين، اما حياة تسر الصديق، واما ممات يغيظ العدا، واما ممات يغيظ العدا. واما حياة تسر الصديق. واما ممات يغيظ العدا. لو تأملوا الناس، لو تأملوا رجعوا لنشيد العلم بتاعنا، احنا قلنا نحن جند الله، جند الوطن، جند الوطن. ثاني في كلام؟ نسمع نشيد العلم. جند الوطن من أعداء بنا لم نكن حتى الموت عند المحن نشتري المجد يا أبا، هذه أرض لنا فليعش سوداننا عالما بين الأمم، يا بني السودان هذا رأسكم. ويحمي ارضكم. الله اكبر. الله اكبر. الله اكبر. الله اكبر.